السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. صدق الله العظيم. سبحانك يا رب الأرباب. اللهم ارحمنا وتقبلنا واقبلنا بنور القرآن الكريم يا رب العالمين، واجعلنا اللهم يا ربنا ممن قال فيهم سيد الخلق حبيب الحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. واجعل اللهم يا ربنا مصرنا الحبيبة آمنة أمانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. وحرم اللهم بفضل القرآن النار على قلوبنا وأصواتنا وأرواحنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله اللهم يا مولانا الوارث منا، واجعل اللهم كل حرف شرفتنا بتلاوته يرضيك عنا يا رب العالمين، خالصا نقيا لوجه جلالك يا رحمن السماوات والأرض. اللهم آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدي ونور عيني شفيعي الحبيب المصطفى سيدنا محمد. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله. ما حن مشتاق إلى رؤياك.